السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي وصفه جديده. اليوم الفيديو الوصفه عباره عن فلافل اللي كيجيو ناشفين وكيجيو محمرين ومقرمشين وزوينين بزاف وبمقادير اللي هي بسيطه ومتوفره تقريبا في كل بيت، وخا مقليين، ولكن مره الواحد كيدير شي حاجه اللي مقليه. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو ربعه ديال الحمص اللي شديته ورقدته في الليل، يعني خاصو يترقد مينيموم 12 ساعه، يعني ترقديه في الليل باش في الصباح طيبيه. الا كنتو بغيتو ديروه في الصباح غنحتاجو لواحد 2 معالق كبار ديال القزبر والمعدنوس مقطعين، 2 معالق كبار ديال دقيق الفورس او الدقيق الابيض، شويه ديال الملحه، وراس معلقه ديال خميره الحلويات، واحد البصله مقطعه. البصله هنا عندي بصله خضاريه راه درتها كلها بالخضر ديالها. بالنسبه للتوابل غادي نحتاجو شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون، شويه ديال الزعتر، وواحد المعلقه ديال التحميره، وواحد 3 ديال الفصوص ديال الثومه محكوكين، شويه ديال تقريبا نص كاس ديال الماء. وصافي غادي نمروا دابا الطريقه ديال التحضير. غناخذوا الخلاط الكهربائي اولا شي حاجه اللي غطحنوا فيها، ولكن ما خصوش يتطحن مزيان. درت فيها الحمص، راه بديت كنطحن فيه شويه، طحنت الكميه الاولى عاد زدت عليها الكميه الثانيه، زدت عليها البصله وزدت عليها الربيع صافي، وغادي ندير داكشي تطحن. درت عليها غير الثومه حتى هي طحنتها معاهم، والعطريه غادي نخليها حتى الاخر. غادي نطحنوه مزيان، ولكن ما يبقاو فيه واحد شويه ديال شويه يبقى مفرتت بحال الكسكسو، ما خصوش يتطحن مزيان يولي بحال العجينه بحال هكا. هانتوما كتشوفوا راه كيبقى فيه الفرتيس ديال الحمص. صافي كناخذو كنديرو في اناء، كنزيدو عليه التوابل. بالنسبه للتوابل راه كدير تقدروا ديروا حتى القزبر حبوب، انا ما كانش عندي ما درتوش. 2 معالق ديال الفورس، شويه ديال الملحه، وشويه هذيك راس معلقه ديال الخميره. صافي كتخلطوا العناصر كلها مزيان هكا. هنا ما كيحتاجش اننا نعاودو نطحنو، غير كنخلطوا هذوك العناصر مزيان حتى كينسجموا، وكنخليهم يرتاحوا. كنغطيها بفيلم اليمونطير ونديروها في الثلاجه لمده تقريبا ديال ساعه، تخليها ترتاح. كل ما ارتاحت كتعطي نتيجه زوينه. كنديروها في الثلاجه وكنخليوها ترتاح لمده ديال ساعه تقريبا، عاد نجبدوها باش نبداو نكوروا فيها ونقليوها. بالنسبه للكويرات انا درت هذا الحجم، خديت واحد البلاطو درت فيه فيلم اليمونطير وكورته بحال هكا، وكنقرصها واحد شويه. كاين اللي كيبغيها تبقى بحال هكاك غير كويرات، واللي بغى المهم بالنسبه للشكل الشكل اللي بغيتو. انا كنقرصها واحد شويه بحال هكا صافي، حتى كنديرها في البلاطو باش تجيني سهله في القلي. كنستفها كلها وعاد باش نبدا نقلي فيها بشويه بشويه. من بعد ما غادي نكمل التكوار ديالها صافي غندير الزيت باش يسخن باش نبدا نقليهم. ها هو يعني الزيت كدير حتى كيسخن وكترميهم فيه، والزيت خصو يكون مغطي عليهم باش ما يشربوش الزيت. الا درتو زيت قليل راه غادي يشرب داك الزيت وغادي يجيو مزيتين من الداخل. كتخليهم حتى يتحمروا وكتقلبهم على الجهه الاخرى. دائما كتكون النار اللي هي متوسطه باش ما يتحركوش. وبالنسبه هانتوما كتشوفوا النتيجه كيفاش كيجيو ناشفين من الداخل وكيجيو زوينين ومقرمشين من برا. وكنرافقهم بالصلصه ديالهم اللي هي عباره على تقريبا واحد المعلقه ديال الطحينه، معلقه كبيره، وكتزيدي عليها معلقه ديال دانون مسوس، دانون طبيعي، وشويه ديال الحامض، واحد القطيرات ديال الحامض، وشويه ديال الملحه، وكتخلطيهم. مره اخرى نشارك معكم كيفاش كتوجد هذه الصلصه، كتجي زوينه هي اللي كتواتى معاهم. كنتمنى الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا بلايك، واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك فيها ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله.
وكنقول مرحبا بالمشتركين الجدد اللي انضموا للقناة ديالي، وإلى فيديو مقبل إن شاء الله.